الخير عليكم ومرحبا بكم أعزائي المشاهدين في قناة فاتي ديليس الذوق في اللون. جاسبر كو تو الموند فا بيان. اليوم خيرت لكم وصفة خفيفة اللي هو لو غاتو أوريو. إذن إليكم هذا الفيديو. دونك هنا كما راكم تشوفوا درت 5 أوف و 125 غرام تاع السكر وخليتهم يتخلطوا في لو بيتران. دونك حتى رجعنا هكذا موسو ودوبل الفوليوم. دونك لا تخلطوه مليح بلو بيتران حتى يرجع لكم ترجع لا تيكستور تاع لاباري ديالكم هكذا. ومن بعد نحبسوا لو بيتران ديالنا ونزيدوا لا فارين. هنايا درت واحد 25 غرام تاع كاكاو مع 100 غرام تاع فرينه. دونك نخلطوها مع بعض ونزيدوها لهذاك لو ميلونج تاع لو سكر اي لي زو. اي بيان سور الا تخلطوا غير بالعقل. Il faut toujours garder le volume تاع votre appareil. دونك كما راكم تشوفوا هنايا لو ميلونج تاعكم هو الى دوبل فوليوم ورجع لكم موسو. دونك واش باقي نديرو لا فارين اي لو كاكاو اللي كنا ديجا وجدناهم اللي هما 25 غرام دو كاكاو اي 100 غرام دو فارين. دونك انايا راح نديرهم لكم اون دو فوا. دونك سي سا. دونك اسيو كيفاش تخلطوا افيك اون ماريز من التحت للفوق، يعني ما تخلطوش هكذايا على فافيت. دونك خلطوا غير بالعقل من التحت للفوق، سينو لو ميلونج تاعكم رايح يهبط، وكي يهبط لكم بيان سور في الفور ما رايحش يطلع لكم ينتفخ لكم ويجيكم يابس. دونك لو سكري تاعو ولا سر النجاح تاع هاد لو بيسكوي رولي هو في التخلاط. تخلطوه دو سات مانيير لا كما راكم تشوفوا هنا في الصوره. لو فور بيان سور راني شعلتو 350 دوغري فahrenheit. اللي عندها سلسيوس ديرو 180. دونك لا دوغي تاع طيابو تكون ما بين 15 دقيقه حتى ل 20 دقيقه الماكسيموم. لو فور بيان سور ما يلقش تفتحوه دونك هو راه خطر. فوالا. دونك دوكا بعد ما خلطنا كامل لا فارين اي لو كاكاو داخل لو ميلونج نديروه دون اون بلاك كيما هادي. دونك درت لو بابيي سولفيريزي. دونك نفرغ لو ميلونج تاعي داخل و جو ليطالي افيك اون سباتول. فوالا. دونك سيو كيفاش تايطاليوها او ميم نيفو، يعني ما تخلوش جهه طالعه وجهه هابطه. دونك سيو كيفاش تايطاليو لاباط ديالكم نيشان. دونك هذه هي. ونخلوه بيان سور يطيب واحد 15 حتى ل 20 دقيقه. هاي ليك لا مانيير اللي كيفاش الا ايطاليو فوتر بات. فوالا افيك اون سباتول بيان سور. دونك نتوما عندكم ان مول كبير على هذا. دونك سيو كيفاش ما ديروهاش كامل سور لو مول كبير، باسكو هاد العبر تاع اللي عطيت لكم يعني 5 اوف اللي عطيت لكم. دونك يجيكم ان مول كيما هذا. لو كان ديروا مول كبير على هذا وديروا هاد العبر فيه يجيكم فريمون لو بسكوي رقيق. لو فور كيما راكم تشوفوا راني درتو 350 دوغري فahrenheit. دونك نديرو لداخل الفور يطيب، وكما قلت لكم ما نفتحوش كامل الباب تاع الفور حتى نشوف فريمون لو بسكوي تاعي من الفوق نشف وبدا يطيب. دونك بعد ما جازت 15 دقيقه تاع طيابو هاولي كيما راكم تشوفوا جانا فريمون طري وجانا منفخ، جا هايل. دونك نخلوه يبرد ومن بعد نقطعوه باش نديرو نوتر غاتو. اذا اخواتي بعد ما نخلو يعني لو طون يبرد لنا لو غاتو ديالنا اللي نحيناه من فوق، نروحو نرحيو هاد لوغيو اللي راكم تشوفوا فيه. دونك هذا هو لو غاتو. دونك انا خيرته مينياتور، مي نتوما الا ما عندكمش هذا تقدروا تعوضوه افيك نيمبورط كال بسكوي اللي عندكم تما. دونك وشنو يلاقي يكون فريمون او شوكولا. دونك سي سا. دونك نرحي ان بتيت كونتيتي منه. انايا لو بوت تاعي باش نديرو داخل لا كريم فويتي باش نعطي لها النكهه تاع الاوريو، ويعني كي ناكلو لا كريم تاعنا نحسولو في فمنا. دونك باش نحسولو ما يلاقش ترحيوه بزاف رقيق. دونك يجي شويه خشين، يجي شغل محبب.
فوالا باش تاني كيبان لنا تاني في لاكريم. دونك صدقوني راح يعطيلو فريمون ان تري بون غو. كيما هنايا انا جاني شويه خشين، دونك نزيدلو شويه نرحيه، نزيد شويه تانيك نرحيه. فوالا هاوليك كيما راكم تشوفوا. دونك تحصلت على الوسمو اللي حبيت انا. دونك انا ما حبيتوش يكون بزاف رقيق ولا خشين، يكون كيما هكذا كيما راكم تشوفوا هنا في الصوره. دونك هذه هي كيما قلت لكم، ما عندكمش هاد لو غاتو عاودوه افيك ان اوتر غاتو اللي يشبه له. دونك ناخذ لو بسكويت ديالنا اللي نحيتهم لو بول. دونك نحيلو لو بابي سيلفيريزي ونقطعوه على حساب لو مول اللي رايحه ندير فيه لو اوريو. دونك فوالا نحيو لو بابي ديليكاتمون، يعني يتنحى فاسيلمون. هاوليك. دونك لو مول انايا خيرت ان مول غون. نتوما تحبوا ديروه كاري ديروه كاري، يعني كل اخت والدق ديالها. انا وتانيك لو مول هذا ديالي يعني مغلوق كامل. مين نتوما لا عندكم لو مول اللي تحلو في لي كوتي تقدروا تستعملوه ويجيكم ساهل. دونك انايا باش نحيه فاسيلمون من هاد لو مول جي بريفيري ندير دو بابيي سولفيريزي الداخل باش كي تكونجلالي ما عليا غير نجبد برك لو بابيي ويتنحالي فاسيلمون، ما يلصقليش في لو فون تاع لو مول. هاوليك. دونك سي بور سا درت لو بابيي سولفيريزي الداخل. دونك رايحه نفصل دي غون على حساب هاد لو مول. دونك سي سا. نتوما تحبوا، انا حبيت ندير واحد صغير ماشي واحد كبير. مي نتوما لا درتو واحد كبير يقدر يديكم ان بوبري 3 ديسك تاع لو بسكوي. انا راح يديري ان بوبري 4. دونك راح نقطعهم افيك اون روليت توت اوتور ونخرج ان بوبري 4 تاع لي ديسك دو غاتو اللي رايحه نستعملهم بيان سور الداخل. هاوليك. تقطعوهم بلا قل افيك اون روليت ولا افيك ان كوتو، يعني واش عندكم نتوما في الدار استعملوه. هايديك. دونك هاد لا بروميير هادي اللي قطعتها رايحه ناخد عليها القيس على بقيه الدوائر اللي رايحه نديرهم في لو غاتو. فوالا. دونك نزيد غير نقطع عليها حتى نتحصلوا على 4. هنايا كيما راكم تشوفوا رايحه نطلع لا كريم فويتي اللي هي لا كريم شونتيي ليكيد. نتوما عندكم اون بودر ديروا اون بودر، يعني كيف خلوها تطلع حتى ترجع لكم كريمه. دونك هاي لك كيفاش ترجع لكم كوم اون كريم. فوالا. دونك اخواتي دوكا لا بروشين ايتاب اللي نديروها هو لو مونتاج تاع لو غاتو، بيسك كلش هو جد. لا كريم وجدناها، لو بسكوي قطعناه. دونك تحصلنا على 4 ديسك. دونك وريت لكم كيفاش درنالو. الوغ هنايا حبيت نحي شويه تاع لا كريم فويتي، نحيها دو كوتي باش نديرها دي روزاس من الفوق، يعني ما حبيتهاش يكون فيها لو بسكوي مولو اللي كنت ديجا رحيتو. دونك حبيتها تكون اون كريم نوتر. والباقي اللي بقات لي نزيد لها هذاك لوغيو اللي رحيتو من قبيل. دونك نزيدو لها لداخل ونخلطها كامل، يعني ça va lui donner quand même un très bon goût et ça donne du croquant aussi à notre gâteau. دونك يعني كي تاكلوا لو غاتو تحسوا بعدك لو بسكوي لداخل لا كريم. دونك نخلطوها بيان كوم يلفو. ودوكا نروحو نبداو نديرو لو مونتاج ديالنا تاع لو غاتو. كما قلت لكم نديرو فيه هاد لو مول هذا اللي مغلوق كامل. بعد كي نكمل نجبد لو غاتو تاعي بهذاك لو بابي اللي درتو الداخل، يعني يجيني ساهل باش نحيه. فوالا. دونك ناخدو لو بروميير ديسك بيان سور نديرو لا فاس اللي كانت من الفوق، ماشي لا فاس اللي نحينا لها الكاغط، مي اللي كانت من الفوق هي اللي نديروها في لو فون دو مول. ونبدا نشرب
le gâteau ديالي bien sûr avec un sirop à 30. كنت déjà درته لكم plusieurs fois في les vidéos. درت فيه à peu près 250 غرام تاع الماء مع 125 غرام تاع سكر، وزدت له une petite rondelle de citron وخليته على نار يتغلى يغلي à peu près 10 minutes après l'ébullition. نحيه ونخليه يبرد. فوالا دونك كيما راكم تشوفوا راني درت له لو سيرو من الفوق. دوكا ندير لا كريم و جي بريفيري نستعمل اون بوشادوي، يعني تجيني ساهله مع لو مول، يعني جاي شويه مضيق دونك ما تقدروش ديروها افيك اون سباتول. الوغ دو بريفيرونس استعملوا اون بوشادوي، مي ما تكتروش بزاف لا كريم، ديروا ليجيرمون. دونك ندير توتو تور كيما راكم تشوفوا هيديك، ندير توتو تور لا كريم فوالا هكذا. ومن بعد نزيد عليها ان دوزيام ديسك دو غاتو هيديك، اي توجور بيان سور لا فاس اللي تكونوا نحيتوا لها الكاغط هي اللي تحطوها من الفوق. جنبيب encore une fois avec le sirop. ماذا بيكم يعني لقت ان بيبي بيان، سينون لو غاتو يجيكم ناشف. دونك نزيد عليها لا كريم. نتوما تحبوا دردروا عليه شويه تاع لي ميات دو غاتو زيدوه، يعني سي فاكولتاتيف، مي انا جو بريفيري ندير برك في لا كريم. فوالا هايدي كيما راكم تشوفوا. نزيد نوتر ديسك من الفوق ونزيد الانبيبيه حتى نكمل كامل لو غاست تاع لو غاتو اللي بقالي. دونك بعد ما كملت كامل لو غاتو ديالي، دونك خليته في الكونجيلاتور باش يجمد لي شويه. الوغ لي ميات اللي بقاو لي هادوك لي ديسكات اللي قطعتهم، دونك بقالي شويه تاع لي ميات تاع لي غاتو. دونك في الطو يعني نضيشوهم ولا يقعدلكم هكداك، تقدروا تستعملوهم كوم دي فيرين هاوليك. دونك انا خديت هنايا دو فيغ، قطعت دي رونديل على حسب لو فيغ اللي عندي تاع لو بسكوي. j'imbibe bien sûr toujours avec le sirop à 30. voilà. donc بقات لي لا كريم اللي كان فيها aussi le biscuit. donc je profite et je réalise à peu près 2 verrines، يعني حاجه ما تضيع. كي تبقى لكم حاجه ديروها، يعني استعملوها بحاجه واحده اخرى. دونك في لاباتيسري صدقوني ما يضيع والو. الو كيفاش ندير دوكا؟ ندير لا كريم من الفوق وبيان سور ما تكتروش بزاف، نديرو ليجيرمون اون كوش فريمون ليجير. دونك ندخل لا كريم توتو تور هايديك. دونك ما درت بزاف، درت غير شويه. فوالا دونك ندردر عليها شويه تاع لو بسكوي كونكاسي تاع الاوريو، ça va lui donner du croquant. يعني هذا سي فاكولتاتيف، تحبوا تزيدوه زيدوه، يعني ما تحبوش ما تزيدوش، يعني سي با اوبليغاتوار، mais c'est juste pour donner du croquant à votre verrine. et bien sûr نزيدو عليها لي ميات دو غاتو. نتوما على باقي لكم يعني لو بسكوي بزاف، تقدروا كيفاش تخرجوا دي ديسك بلوتو دي رونديل avec un emporte pièce، ديروا اون رونديل، و سينو تقدروا ديروا جوست لي ميات من الفوق هكذا. سيو برك كيفاش يعني تستوهم بيان كوم يدفو من الفوق. فوالا هايديك نزيدو لا دوزيام اوسي. دونك صدقوني سي تري تري بون وملاح هكذا، سي انديفيديوال اوسي. هايديك دونك نزيد عليها بيان سور لو سيرو. toujours il faut toujours imbiber le gâteau ديالنا باش ما يجيكمش ناشف. donc j'imbibe sur toute la surface du gâteau. ونزيد عليها bien sûr la crème. هايليك نديرو برك شويه تاع لا كريم، من بعد نسكموها avec une spatule. دونك هذا سي ان ديسير سيرتو مليح في رمضان. مع رمضان يعني ما باقيلوش بزاف،
مليح واحد يديرهم في رمضان في السهرة. تحبوا ديروه هكذا اون فيغين، تحبوا ديروه اون يعني سو فورم دان اونترومي، يعني كل وحده والذوق تاع الاخت كيفاش تحب ديرو. انا برك وريت لكم يعني كي يبقى لكم هكذا ان بسكوي ولا ما ترميوهش، ديروا هكذا دي فيغين. C'est très facile à réaliser. Donc voilà كما راكم تشوفوا j'ai pris une petite spatule et j'ai étalé كامل la crème hein, sur la surface. نحيت كامل هذيك الزيادة تاع la crème. Donc نزيد لها deux petites rosaces. هايليك نديرها un décor très très simple. ندير لها deux petites rosaces avec un petit oreo au milieu. Donc هامليك ندير لها deux petites rosaces. Voilà, هادي حدا هادي. Donc c'est simple. Voilà, avec un petit oreo au milieu. يعني لا ديكوراسيون كل اخت كيفاش تحب ديكوري، تحب دير لي ميات من الفوق، تحب تخليه هكذاك، يعني كل وحده وكيفاه. فوالا كيفاش يجيكم. سي تري تري جولي اي تري سامبل. بون دوكا بعد ما جمدنا لو غاتو ديالنا، دونك خليته شويه ان بوبري واحد ساعه في الكونجيلاتور. دونك دوكا جو في لو ديمولي كما قلت لكم يجينا ساهل افيك لو بابيي سولفيغيز اللي درتلو. فوالا دونك ما لصقليش كامل في لو مول دونك سي بور سا درتلو هاد العفسه تاع لو بابيي باش يتنحالي فاسيلمون. هايليك دونك نحي لو بابيي tout autour. Voilà. Et je vais commencer à masquer mon gâteau avec la crème fouettée bien sûr. اللي ما كانش فيها هذاك لو غاتو لي ميات دو غاتو. دونك نبدا بكم تكون اون كريم نوتر يعني صافيه، ونبدا نديرها افيك اون سباتول. هايليك donc je prends un peu de crème et je vais commencer à faire les contours du gâteau avec une spatule. هايليك دونك سيو باربيو كامل لا كريم tout autour. فوالا من بعد نسقموها. هايليك on rajoute encore une fois sur toute la surface du gâteau. Voilà. دونك تسيي الاخت كيفاش يعني ديرها افيك اون سباتول، يعني تجيها سهله. لا عندكم هاد لا طابل تورنونت سينو تقدروا ديروها بلا هادي. سيو برك كيفاش تسقمو لا كريم تاعكم افيك لا سباتول باش تجيكم يعني ليس. هايليك دونك فوالا نسيو كيفاش نسقموها كامل بهاد لا كوبات. خيروا ان كوبات هكذا تكون شويه طويله وتجوزوها كامل توتور دو غاتو باش يجيكم ليس، وتنحيو كامل الزياده تاع لا كريم اللي كاينه. فوالا سي تري فاسيل باش تجيكم فريمون بيان ليس في لي كونتور، ونسقموها كامل هكذا من الفوق. فوالا بون دوكا بعد ما ليسيناها كامل لا طارت ديالنا، هذا سي دو شوكولا دو شوكولا درت لها شويه تاع لا كريم اللي كي تغليتها، يعني سي اون غاناش درت لكم عليها ديجا اون فيديو. دونك سي اون غاناش ان بو دو كريم اللي كي تغليتها شويه في النار، ان بوبري واحد 100 غرام تاع كريم ليكيد. كي غلات نحيتها من النار ودرت لها اون طابلات دو شوكولا نوار ودوبتها كامل حتى تحصلت على هاد لو ميلونج. دونك نحطها فوق لو غاتو سور لا سيرفاس دو غاتو ونقيطليها كامل افيك اون بتيت سباتول. هايليك دونك نسيي كيفاش نسقمها. دونك نزيد لها توت اوتور دو شوكولا نوار
hein, soit de la pâte à glacer ولا une tablette de chocolat يعني واش عندكم نتوما ديروه ذوبوها au bain-marie ولا au micro-ondes وماذا بكم ديروا هكذا une petite poche à douille en plastique jetable ولا un cornet يعني تستعملوا واش عندكم نتوما. انا جو بريفير ندير une poche à douille هكذا en plastique jetable. دونك نحلها ندير un petit trou برك avec des ciseaux يعني ما نكبرش هذاك لو ترو باش لو فيلي تاعي يجيني فريمون شويه رقيق. فوالا وندير لو شوكولا ليكيد هذا توت اوتور sur le bord du gâteau باش يجيني هكذاك سايح. إذا يجيني هاد يسيح لي يعني هكذا sur tout le contour pardon. نحاول كيفاش يجيكم. فوالا دوك واحد ومن بعد ينشف باسكو سي دو شوكولا نوار soit c'est une pâte à glacer ولا en tablette. دونك هنا اخواتي بعد ما كملت درت لو شوكولا توت اوتور درت quelques rosaces sur le gâteau le côté bien sûr كما راكم تشوفوا. دونك سي دي بتيت rosaces avec la même crème. بيناتهم راني نحط لكم راني نحط دي بتي اوريو entre les rosaces يعني لا ديكوراسيون الاخت ديكوري كيما تحب تبع هاد لو موديل اللي وريت لكم تحب يعني تختار نيمبورط كال موديل هكذا من راسها يعني صف سيو كيفاش ديروا ان بو ديكور ما ديروش يعني نيمبورط كوا سيو كيفاش تختاروا ديكور يكون شباب. اذا دوكا اخواتي راح نقدمها لكم في صحن تقديم ونعاود نرجع لكم. دونك فوالا اخواتي كما راكم تشوفوا هنايا على الصوره notre gâteau Oreo كملناه. دونك كملناه بلا ديكوراسيون جيسبر يعني تكون عجبتكم هاد لو موديل اللي خيرت لكم. دونك سي ان موديل تري تري سامبل اي تري تري بو. هادو لي فيغين اللي درناهم تاني مع بعضنا. دونك سي لي شوت دو غاتو اللي كان باقي لنا. دونك الا نسيو كيفاش يعني ما نضيعوش واش يبقى لنا في لا باتيسري نسيو كيفاش نستخرجوا منها ان اوتر غاتو. سي تري تري بريزونطابل باردون. دونك نتمنى يعني الوصفه تاع اليوم عجبتكم ولو موديل عجبكم يعني صدقوني إلي تري تري بون والدراري بيان سور يحبوه بزاف باسكو فيه لو شوكولا اي لو غاتو اوريو بيان سور كامل الدراري تاعنا يحبوه. اذا هكذا اعزائي المشاهدين جينا في نهايه الحصه تاع اليوم. ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم الوصفه اللي خيرت لكم. اذا ما تنساوش تلايكيو ما باج وتابونيو ما شين. كاش ما عندكم دي كيستيون ولا خلوهم لي في لي كومونتير موا جو في ريبوندر. الوغ ما عليا نقول لكم غير تبقاو على خير وتهلاو في رواحكم ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر ومع وصفه اخرى والى اللقاء.